كاين اللي كتلقاه عنده مرخوف هكا وكيبغي يزيرو. الا بغيتي تزير هكا غادي تطرطق الكربيراتور. راني حليتو هنا، يا اما تجبد الكربيراتور يا اما تجبد غير هاد ال passe هذا. ال ressort تيكون الاول هنا، عاد كتجبد هاد ال passe هذا. التركاب ديالو راه ساهل، راه ماشي شي حاجة صعيب، خص غير شوية ديال العقل. ها ولكن ركب ال ressort هو الاول، ال ressort هو الاول، عاد كتجي دير هاد العملية هادي. نجيو دابا لهنايا، او دابا راه مرخوف، دابا راه مرخوف، وتبداو نزيرو على خاطرنا. هات زير على خاطرك العبار اللي بغيتي دير، من الاحسن نزيروه مزيان. الله يجعل شي بركة. الطريقة كتجي لهنا كتقبض هاد الإبرة، ونرجعو ان شاء الله بلا ميبقاش داك المشكل ديال الكسيره. وكما كيبان لكم هو دابا راه شاد راسو، اش كيلعب هنايا. هذا المشكل هذا راه خطير، هذا تقدر تكوانساك الكسيرات في الطريق الله يستر. المشكل هذا كيغفل عليه شحال واحد، راه صعيب فاش تبغي ترجع هاد الشوكة هادي، تبغي ترجع هاد ال passe هذا، هادي الجهة ديال ال ralenti كتبان لك هاد الخويه هادي، الجهة ديال ال ralenti، vis ديال ال ralenti هذا، وهذا بلاصة هادي كتبان لكم هاد الضربة رقيقه كتجي من الجهة الاخرى.